السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا إليكم من جديد من أجل تتمة الدرس السابق، محاورة الطبيعة. إذن أنجزنا الحصة الأولى، أنجزنا مرحلتي تأطير النص وفهم النص، القراءة والتوجيهية. الآن سنتابع الحصة الثانية وسنتوقف مع مرحلة التحليل. تحليل النص. بعد أن قرأنا في الحصة الماضية النص وتوقفنا مع المفردات الصعبة وشرحناها، ثم طرحنا أسئلة توجيهية من أجل فهم النص وحيثياته، الآن سنتوقف مع الأفكار الأساسية. إذا الأفكار الأساسية لابد أن نقسم النص إلى فقرات متوازنة من حيث المبنى والمعنى. إذا قرأنا النص وحددنا الفقرات التي سنعنونها أو سنضع فكرة أساس لكل فقرة. إذا الفقرة الأولى: من بداية النص إلى حزينة، ذهاب النسيم إلى المدينة وهو خائف حزين من التلوث الذي يلحقه به الإنسان. الفقرة الثانية: من ثم التفت إلى الحقل، بكاء الأزهار من الشر الذي يلحقه الإنسان بها. الفقرة الثالثة: وبعد هنيهة إلى قذران، نواح الجدول وبكاؤه بسبب الأزبال والقاذورات التي يلقيها الإنسان في مياهه النقية. الفقرة الرابعة: ثم أصغيت إلى آخر النص، ندب الطيور حظها العاثرة وخوفها من فتك الإنسان بها وتساؤل الكاتب عن سبب هدم الإنسان للطبيعة. المرحلة الثانية في التحليل سنتوقف مع الحقول الدلالية. دعونا إلى النص، سنجد أن النص يضم ثلاثة حقول. الحقل الأول حقل الطبيعة، الحقل الثاني حقل الإنسان، والحقل الثالث حقل الحزن. حقل الطبيعة يضم المفردات الآتية: الحقل، الطبيعة، النسيم، الأغصان، الأزهار، الجدول، الطيور، الأشجار. حقل الإنسان يضم المفردات الآتية: يقطع أعناقنا، يبيعنا كالعبيد، رمى بنا إلى الأقدار، تفصلنا عن وطننا، يحتقرني، حاملا آلة جهنمية تفتك، يهدم. الحقل الثالث حقل الحزن يضم المفردات الآتية: تنهد يتيم حزينا، تذرف الندى دمعا، البكاء ينوح كالثكلى محزنا الندى. إذن هذه الجدول السابق نلاحظ من خلال هذا الجدول هيمنة المفردات الدالة على حقل الإنسان والتي تحيل على التعامل السلبي للإنسان تجاه بيئته، أي أن الإنسان يدمر بيئته ولا يحافظ عليها، يهدم هذه البيئة التي يستفيد منها هو أولا وآخرا، تعود عليه بالنفع، فإن وحافظ عليها سيجني ثمار ذلك، وإن أساء إليها أيضا سيجني ثمار ذلك. الآن سنتوقف مع دلالة المكان في النص، على ما يدل المكان في النص. النسيم في الحقل، كيف هي حالته ووضعيته؟ النسيم في الحقل لطيف ومنعش. الأزهار في الحقل، كيف هي حالتها؟ جميلة وزكية. أيضا الجدول في الحقل، كيف هي حالته وهيئته؟ الجدول طاهر نقي، مياهه صافية نقية وعذبة. هذا بالنسبة للحقل، المكان هنا الحقل. إذا انتقلنا إلى المدينة، نلاحظ كيف تتحول أحوال وهيئة عناصر الطبيعة التي توقفنا عندها في النص.
النسيم في المدينة تتعلق بأذياله الميكروبات. إذن النسيم عندما يرحل إلى المدينة يتلوث الأزهار، أيضا الأزهار تذبل وتستعبد، تذبل وتستعبد. عندما تكون في الحقل تكون نضرة زكية طيبة، وعندما يتم قطفها والذهاب بها المدينة تذبل وتستعبد. الجدول في المدينة يصير قذرا وتتحول نقاوته وصفاؤه كدرا، وذلك بسبب الأزبال التي يلقي بها الإنسان في مجراه. إذن النسيم في الحقل لطيف منعش، والأزهار جميلة زكية، والجدول طاهر نقي. في المدينة النسيم في المدينة تتعلق بأذياله الميكروبات، والأزهار تذبل وتستعبد، والجدول يصير قذرا وتتحول نقاوته وصفاؤه كدرا بسبب الأزبال التي ترمى في مجاريه. الآن نتوقف مع قيم النص. ما هي القيم المتضمنة في النص أو التي تضمنها هذا النص؟ سنتوقف مع قيمة واحدة، هي قيمة بيئية سكانية. فيما تتجلى هذه القيمة؟ تتجلى في أهمية المحافظة على البيئة وضرورة التوعية والتحسيس بالأخطار التي تهددها وتهدد حياة الإنسان على هذا الكوكب. إذن ينبغي نشر الثقافة البيئية، التربية البيئية، تربية النشء على احترام البيئة والمحافظة عليها، لأن البيئة هي الرئة التي يتنفس بها الإنسان، والتي بدونها لا تستمر حياته ولن تستمر حياته. الآن وصلنا إلى مرحلة القراءة التركيبية. تركيب. إذا المطلوب منكم تلاميذي الأعزاء، تلميذاتي العزيزات، أن تنجزوا تركيبا موجزا للنص انطلاقا من العناصر التي توقفنا عندها في مرحلة التحليل. من طبيعة الحال القراءة التركيبية تعودنا إنجازها في الفصول أو في الفصل الدراسي. إذن نفس الشيء المطلوب منكم أن تنجزوا هذه المرحلة من الدرس مستكملين مهارة التلخيص التي قدمناها لكم في مكون التعبير والإنشاء الدورة الأولى. وبهذا نكون قد أنهينا هذا الدرس، محاورة الطبيعة. إذن إلى اللقاء مع درس جديد إن شاء الله.